عليك يعني؟ كثير كانت ترن علي يعني. اضطريت والله. شوي العيشة صعبة علينا، بنعاني من مشكلة أجار البيت، يعني من لما يصير 15 شهر بنصير نفكر كيف بدنا ندفع أجار البيت. وسبحان الله شوي العيشة غالية، هو الغلا كله، وفيش يعني دخل نهائي، يعني هو أجار بيت ولا هو كهرباء ولا هو مية ولا هو التزامات الأطفال ولا هو مرض ولا هو شو بدي أعمل، يعني راتب 200 دينار شو بدي أعمل؟ خلينا نقول 200 دينار كشهري.